Salut les amis, inshallah تكونوا بخير وعلى خير كيف العادة. لا فيديو اليوم غادي تكون على الانسكريبسيون في لو سيت انابيك. كيفاش كنتسجلوا في هذا لو سيت غادي نشوفوا في هذه لا فيديو. اول حاجه غادي نمشيو لجوجل وغادي نكتبوا انابيك انسكريبسيون ولا انسكريبسيون انابيك اي ابري غادي نكليكيو على هذا لو لين. غتطلع لينا هاد لا بلاتفورم ياك وغادي نتسجلوا ندخلوا كاع لي كوردوني ديالنا فيها. اول حاجه هي سي ان غادي نوريكم كيفاش. et après le mot de passe هذا المود باس هاد النيميرو د لا كارت فيه مشكل. غنشوفو شي المود باس هذا المود باس هو اللي غادي نبقاو ندخلو به لاباج ديالنا في لانابيك. خصنا نبقاو عاقلين عليه، يعني ما نحاولوش نضيعو هاد الباس. غندير انو confirmation et après le nom et le prénom et le sexe, la situation familiale et la date de naissance. L'adresse, la province, la commune, les mails, et la confirmation. Veuillez saisir une adresse email correcte. غادي نمشي correct. غادي نعملو وحده اخرى.
confirmation d'email. خص ضروري نكتبو ما نكوبيوش عمران داليو الوغ تليفون كاين واحد نيميرو هنايا نعملوها لا سيتوياسيون اكطويل زعما واش حنايا خدامين ما خدامينش غنديرو مثلا سون امبلوا au chômage depuis من امتى حنايا في الشوماج الوغ شنو نعملو من لو موا 10 من لو موا 10 مثلا 2019 لا موبيليتي الخدمه بغيتوها لوكال ريجيونال ناسيونال انترناسيونال كليكو على داكشي كامل اللي بغيتو نتوما مثلا انا بيتها لوكال ريجيونال وتكون حتى ناسيونال هنايا هو لي زونديكاب تعمرو و تيقولوا لا ناتور ديال الهانديكاب تاع عندهم هنايا لي فورماسيون لي ديبلوم اللي عندكم لو تيب ديالهم لا سبيسياليتي و لوبسيون كذلك مثلا باك بلس 2 لا سبيسياليتي y a pas de spécialité ou quoi l'option علاش مثلا تكنيسيان سبيسياليزي كاينش ما فهمتش l'option groupe d'établissement au FPPT établissement il n'y a pas d'établissement l'année d'obtention ندير مثلا 2019 commentaire إلا ما عندكمش commentaire صافي الا عندكم ان اوتر ديبلوم هنايا غتكليكيو على اجوتي اون فورماسيون صافي تضيفوا لو ديبلوم مثلا هذه لا سبيسياليتي يا با سبيسياليتي لوبسيون كذلك جروب ديتابليسمون l'année d'obtention 2018 نديرو commentaire il n'y a pas de commentaire l'expérience غادي نعمرو هاد l'étape ديال l'expérience la date de début ديال داك لو ستاج ولا داك الخدمه ولا دات يعني غادي نديرو مثلا وقع لي واحد البروبليم تكنيك وغادي نعاودو من جديد الوغ كنا وقفنا عند لا دات فان ديال ليكسبيريونس تاعنا سوا ان ستاج سوا ان طرافاي الوغ درت هنايا لو 18 9 2015 قلنا سي ليكسبيريونس اي اون كور كليكي ايسي غتكليكو على هاد لاكاز الا مازال
راكم خدامين في ديك الخدمه ولا في داك لو ستاج، و ابري كديروا ديك لونتربريز، ديك المؤسسه، داك ليتابليسمون اللي كنتو خدامين فيه، سوا ايكول بريفي، انتربريز، سوسيتي، اي حاجه. تانتيتوليو داك لو بوست. مثلا انا حطيت انايا سكرتير، تقدروا ديروا كونطابل، اي حاجه اي حاجه كنتو خدامينها. يا ابري كتعطيو سميتو، شنو نقولوا، واحد النبذه على داك لو بوست كيفاش كنتو خدامين فيه. انا كتبت هنايا جيري لا كليونتيل، عفوا، et rédiger des documents administratifs, etc. après كاينه ليطاب ديال لي كومبيتونس. هنايا غادي نلقاو كاع لي لونغ لو نيفو ديالنا فيهم. داس هنايا لاغاب اول حاجه، لا لونغ ماتيرنيل، et après دات الفرونسي كورون، و ابري كتختاروا اي لغه كما كتشوفوا لونغلي، وتقدروا تزيدوا هنايا اجوتي اون لونغ. اذا مثلا عندكم لونغ اخرى ممكن تضيفوها. هنايا لا بيروتيك كتديروا كاع، كتكوشيو على كاع الحوايج اللي تتعرفوا في لا بيروتيك. مثلا هنا كلشيتهم كاملين، وورد، الاكسل، لاكسس، اي باوربوينت. لي كومبيتونس سبيسيفيك، لي لوجيسيال اللي تتعرفوا تخدموا فيهم. et après permis de conduire، تكوشيو على البيرمي اللي عندكم. صافي لاكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش. لي زاكتيفيتي اللي تديروهم في حياتكم، لو سبور، لا كويزين، اي حاجه، لا ليكتور. et après تروجوانديو هذاك لو سي في تاعكم اللي كتكون في سو فورم دو بي دي اف ولا عندكم في التليفون. صافي تضيفوا الانسكريبسيون تاعكم، وكتكليكيو على هاد لاكاز ديال فاليدي باش كتفاليدا الانسكريبسيون، وكتديو الوريقات ديالكم كاع لي ديبلوم اللي عندكم، لاتيستاسيون دو ستاج دو طرافاي، شي خدمه خدمتوها، ايغاليزي بيان سور، و لا فوتوكوبي ناسيونال، و سي في كذلك مع تصويره. كنتمنى لا فيديو تعجبكم، وما تنساوش لايكيوها وتشجعوني الا كتشوفوا هذا الشيء زعما يقدر يفيدكم. و بون كوراج بون كوراج لكم كاملين، وشكرا.